بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الثالث الحروف المقطعة. ألف لام ميم. ألف لام ميم. ألف لام ميم صاد. ألف لام ميم صاد. ألف لام ظا. ألف لام را. ألف لام ميم ظا. ألف لام ميم را. كاف ها يا عين صاد. كافها يا عين صاد. طه طه. طاسين ميم. طاسين ميم. طاسين. طاسين. ياسين. ياسين. صاد. صاد. حاميم. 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 عين سين قاف. عين سين قاف. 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 نون. نون.